تشوف في غارق، شوف شوف غارقين كاملين. الناس اسيدي حتى شي واحد ما راضي بهذا السوق يتحول. ها انت سيدي واش باغيين هذا السوق اسيدي يتحول؟ زيد قرب عند السيد، زيد قرب عند. لا تبكيش، لا تبكيش. لا لا لا، ما تبكيش. هذا ما تبكيش. حقك هذا، علاش غتبكي؟ الناس كتبكي والناس كتضحك. راه حشومه، شو الناس وصل لهم حتى العقاب. غوت على حقك يا صاحبي. واش الناس كانوا يتوتوا عريانين؟ ملي كتشوف راجل كيهبط الدموع من العينين فعرف بلي راه وصلت ليه العظم. والله حتى شي واحد من هاد البياعه والشرايه كاملين ما راضي بهاد الشيء هذا. حالة وري يا سيدي، ها انت سيدي واش اخويا حالة ما خايبة هذه. راضي بهاد الحالة الاخوان؟ راضي بهاد الحالة؟ راضي بهاد الحالة سيدي؟ واش راضي بهاد الحالة سيدي؟ ما راضيش فيها، كون عليا انا ما راضيش فيها، واللي بغاو يديروا يديروا. راضي بهاد الحالة اخويا؟ كيفاش راضي بهاد الحالة؟ راه ما هي حاله. واش واحد جاي يبكي يا صاحبي؟ واش حاله هذه؟ راه ماشي حاله هذه. لا حول ولا قوة الا بالله. راه ماشي سوق هذا. راه ما هو سوق هذا. حتى شي واحد ما باغي هاد السوق يتحول، فكونوا متاكدين ان الساكنة ديال باغيين سيدي السوق هنا. والمواطنين راه باغيين السوق يبقى هنا، باغيين السوق يبقى الإصلاح هنا. مع الاصلاح. والساكنه ديال سيدي بنور واقليم سيدي بنور كامل، ماشي غير سيدي بنور، راه كيطالبوا بان السوق يتم الاصلاح ديالو والترميم ديالو كيف ما قالوا الداخلية، كيف ما قالت وزارة الداخلية اعاده ترميم اسواق. فهاد الناس كيطالبوا بالترميم ديال الاسواق. شو يا حال هادشي راه ما كيشرفناش وما كيشرفش الناس ديال سيدي بنور وما كيشرفش دكاله وهاد المسؤولين هادو. عيب، السوق خاصو يتم اعاده الترميم ديالو ويتصلح ويتكرط ويتقاد، لان هاد السوق كيتكرا بالملايين. راه عيب نشوفوا سوق كل سنة بحال هكا. هنا هما اللي كيديروا في هاد الشيء هادو، هما اللي كيديروا في هاد الشيء. هاد الحالة اللي مطريه دابا كتبغي انت بحالهم. ما نبغيهاش انا تكرط. ولكن ديك الدعوة ديال بكري اللي كان يقول لهم الله يجعلك تهز هادي تخرق هادي، ها هي وصلت. ايوا مخرط. ما كاينش رجال هنا، كاين شي رجال هنا اللي باغيين يحولونا حنايا. واش سيدي بنور عنده 8 البيبان والطويل عاد عنده 2، غادي يخدم لينا. ولكن هاد المواطنين هما اللي تكذبوا الوقت، ها هما اللي كتشوفوا فيهم. ما عمرك تخاف. ما يمكنش يا صاحبي 50 درهم تخلص الراس وتدخل في هذه الحالة. تما الجبهة تحيم ردوها تمام. 50 درهم على هذه الحالة هذه. تخلص 50 واش درهم. هادي ديال 50 درهم المواطنين؟ راه خاص. واش هاد الحالة ديال 50 درهم هادي؟ ها جابوا لك الفواد ديالك ياكل. دوي. راه حقيقة، راه ما بزز باش كتحرك. تخلص دابا على البقرة 1000 وعلى النعجه 400. علاش ما كاينش؟ كل سوق كارفسين وما جابلاش بالنوف، شنو كارفيس؟ ما كاين. انت مع السوق انه يتحول ولا يبقى في بلاصتو يتصلح؟ خاصو يتصلح. ما عنده فين يمشي. ما فين غيمشي. السوق لا مشى تحيد من هنا. كونوا متاكدين ان الناس ديال سيدي بنور وكل شيء.